كذا تخرج. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، كيف حالك؟ الحمد لله. طيب الحمد لله الحال. أنا بخير. ما اسمك؟ يا عبد اللطيف. عبد اللطيف، من أين؟ من الهند. من الهند. تفضل يا عبد اللطيف، اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الله، تلاوة جميلة جدا، ما شاء الله ما شاء الله. جزاكم الله خير. تتكلم عربي ولا إنجليزي؟